السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي صفحة أسرار التوحد، أرحب بكم فهذا الصباح الرمضاني، وأتمنى أن تكونون بخير. خاطرة صباحية بسيطة اليوم نتكلم فيها عن الفرق بين الشخصية الأسبرجرية أو شخصية أسبرجر. نعتذر عن هذا الانقطاع. إذن الشخصية الأسبرجرية هي الشخصية التي تحمل بعض الصفات التوحدية الخفيفة، وغالبا كثير من الناس يحملون تلك السمات، لكنها يعني ليست واضحة، لا تؤثر على العمل، لا تؤثر على الدراسة، بل على العكس الكثير منهم يكونون من أصحاب الشهادات العالية. ما هو الفرق؟ أحيانا يتم الخلط بين تلك الشخصية والشخصية النرجسية. الشخصية النرجسية اللي أنا أتكلم عليها دائما هي شخصية تمتاز بما يسمى تضخم الذات، انتفاخ الذات. يعني واضح من معنى انتفاخ الذات هو شعور كبير بالعظمة والتميز. الشخصية النرجسية طبعا بدرجات موجودة في المجتمع، هناك من يمتلك حدود دنيا من الشخصية النرجسية، وهذول يمضون بصورة طبيعية في المجتمع، لا يتم تمييزهم، غالبا ما يستطيعون أن يخفوا كثير من السمات. لكن هناك من يصل فيه الاضطراب إلى الوضوح فيسمى اضطراب الشخصية النرجسية. الحقيقة بصورة مشخصة نسبة الشخصية النرجسية في المجتمع تصل إلى 5%، لكن إذا تم احتساب الذي يملكون بعض السمات النرجسية فقد تصل إلى 20%. فإذا الشخصية النرجسية شخصية غالبا لها علاقة بالموروث الجيني، ولها علاقة بسياسة التربية في الطفولة والأساليب التي يتم استخدامها، فيتم تعليم الأولاد كثير من السلوكيات النرجسية. موضوع الشخصية النرجسية جدا مهم للكثير من الناس أن يتفهموا، لأنه الحقيقة من الاضطرابات التي يعني ميؤوس من تغييرها تقريبا. السبب في صعوبة تغيير هؤلاء الناس بسبب عدم الاعتراف بوجود ذلك الفرق، وبسبب الشعور الدائم بأهمية الذات، وبالتالي عدم القبول بالانتقاد وغيرها. لذلك من الأمور المزمنة والمحبطة الشخصية النرجسية، خاصة إذا كان الزوج نرجسي، وطبعا حتى إذا كانت الزوجة، واحدة من أسباب العلل الاجتماعية التي غالبا ما تنتهي بالفراق، ومع الأسف يعني تهدد استقرار العائلة. طبعا إذا كانت بصورة شديدة، أما إذا كانت بصورة خفيفة لا تمضي سليما باستيعاب الشخص المرن لتلك الشخصية. عموما الشخصية النرجسية بصفاتها الواضحة أنها بما أنه تتميز بتضخم الذات، فأهم عرض من أعراضها هي شعور بالعظمة أو شعور بالتعالي، شعور بالفوقية. هذا الشعور الذاتي بالعظمة والفوقية يجعل هؤلاء الناس أيضا يطلبون أن يكونوا قادة في أي مكان يذهبون، سواء كانوا في تجمعات العوائل أو في العمل أو في المكانات الرسمية وغيرها، فيتوقون للقيادة. القيادة بالنسبة لهم مهما كانوا بسطاء، مهما كانت شهاداتهم، فهم طواقين، لأنه يعني يأخذوا بزمام الأمور لشعورهم بأنهم هم الأفضل وهم الأقوى وهم المهيئين ربانيا وهم المولودين كقادة منذ الصغر. هذا الشعور يعطي عند الشخصية النرجسية الرغبة في الوصول للسلطة في أي مكان كانت، وهذا التوق أو الشغف الجنوني بحب السلطة يجعلهم الحقيقة يضحون كثيرا بأمور من ضمنها مثلا المبادئ العامة، يعني بسبب رغبتهم بالوصول للسلطة فتضعف التزاماتهم بالمبادئ والثوابت،
وأيضا يمتازون بكثرة التحايل واللعب على مشاعر الضحية. الضحية قد تكون زوج أو زوجة، أو قد تكون يعني أشخاص في العمل أو كذا، فهم يتلذذون باللعب بمشاعر الآخرين اللي هم تحت سلطتهم. ينزعجون جدا جدا من الانتقاد. الانتقاد بالنسبة لهم يجعلهم في حالة من النرفزة والعصبية. أنا والله ما أدري الصوت جيد لا، يجعلهم بصورة من النرفزة والعصبية. فلذلك الشخص اللي يصاب باضطراب الشخصية النرجسية لا يتحمل أن يقاطعه أحد وأن يقول له كلامك هذا مو صحيح أو غلط من باب الانتقاد، إنما يتنرفز ويتعصب ويلاحظ ذلك على الوجه. لذلك إذا أردت أن تعرف وجود مشاعر نرجسية عند مجموعة جديدة لا تعرفها، فمن الأجدر بك أن تنتظر أحدهم عندما ينتهي من كلامه ثم تقول إني أرى إن كلامك هذا خاطئ، هكذا مباشر تباغته من باب الاختبار. فإذا ارتبك وتنرفز وعصب فهذه سمة مميزة عند هؤلاء الناس، لأنهم يشعرون بأنهم الأعظم والأقرب إلى الكمال والقيادة. وبالتالي في أحاديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم دائما ينتقد فكرة الكبر. فيقول في الحديث القدسي حسب ما أذكر وأتمنى أن يكون صحيح، يقول الكبر ردائي من نازعنيه أرديته ناري ولا أبالي. وطبعا لذلك الكبر من الشرك الأعظم الذي لا يتم التساهل في غفرانه في الأبجديات الدينية المعلومة، لأن أساس التكبر وأساس التعالي فقط سمة إلهية لا يتم بحال من الأحوال منازعتها من بشر ومخلوق. ولذلك هنا وجود التعالي ووجود الكبر ووجود الشعور بالعظمة والتميز، هذه صفة الحقيقة تجعل هؤلاء الناس في عزلة اجتماعية ورفض اجتماعي، لأنها يعني تضرب جوهر من جواهر الثوابت العقائدية وأيضا الاجتماعية. طبعا يضطر هؤلاء الناس الذين يعني يتكبرون على الناس أو يشعرون بأنهم هم الأفضل، وإذا دعوتهم بدعوة عليك أن تدعوهم بطريقة مميزة، فهم المتميزون دائما، وعادة ما يتأخرون بالوصول من باب أن يأخذوا ما يسمى بالهايلايتنج، يعني شلون يأخذوا السطوع والتميز. وعندما يجلسون يجب أن يجلسوا في صدر المجالس، وإذا أكلوا قالوا هذا الطعام مش طيب، وإذا جلسوا قالوا هذه أنتم لم تحترمونا. تدخل في الانتقادات المتكررة واللوم والمنية المتكررة والمتعاظمة في كل ما فعل بالماضي من إيجابيات لك، يشعرك بالمنية المستمرة حتى وإن كانت تافهة تلك الخدمات. هذا الشعور الرهيب بالفوقية والتميز يجعل هذا الشخص مميزا اجتماعيا، فهو مشخص من العوائل دائما يحذروه لأنه سليط اللسان وينتقد ويقلل من شأن الآخرين عندما لا يعطوه الاهتمام الزايد ولا يمدوه بما يسمى الوقود النرجسي، الاهتمام والسطوع والتذلل والانقياد والعبودية التي يطمح لها النرجسي. هي إذا لم يحصل عليها غالبا ينتقد ويمتعض وينزعج، وبالتالي الذين يحيطون به يتشفون شره مثل ما يقول ويعطوه اهتمامه خوفا من لسانه. ولذلك أيضا هو النرجسي يقع في حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما يقول شر الناس من أكرم مخافة شره. هذا الموضوع معقد جدا. شر الناس من أكرم مخافة شره، يعني أن تقع أنت في باب أن تكون يعني الناس تتشفى الشر مالتك ودائما تعطيك ما تريد حتى لا تنزعج ولا تبدأ
يعني تنتقدهم بلسانك أو تقلل من شأنهم، فهذا موقع لا يليق بمسلم ولا بأي إنسان نظيف، لأنه بالنتيجة إذا هم هذه الشعوريات المتراكمة طبعا بحسب شدتها تتراكم، فتصبح الشخصية النرجسية شخصية متعبة، شخصية لا تمل ولا تشل من الملامة والتعيير وأيضا الانتقاص المتكرر. ذكرنا سابقا في إحدى البوستات بأن الشخصية النرجسية غالبا ما تمتهن اللعب على الأعصاب، فهي ذكية جدا في التحايل. من الأشياء التي تفعلها غالبا إنما عادة عندما تريد أن تدخل ضحية تحت يدها، يعني نسميها إذا كانت امرأة رجل يريد يسقط امرأة بمحبته، أو رجل يخلي زوجته تحبه أو يجيبها تحت مظلته، أو شخص يريد يجيب صديق تحت مظلته، أو أبو عمل يريد يجيب موظف تحت مظلته ويخليه تحت السيطرة مالته. أول ما يفعل النرجسي غالبا بإعطاء الاهتمام والصرف والكرم والإغداء فاللسان الطيب فيدخله في محبته في البداية، ظانا أن هذا الشخص أن هذا الرجل فعلا يعطيه تلك المشاعر أو تلك الاهتمامات أو هذا الكذا. ثم بعد ذلك عندما يصل إلى مرحلة التمكن من هذه الضحية ومن هذا الشخص اللي صار تحت سلطته وقع فيه، يبدأ بالإهانة الخفيفة التي بين السطور. يعني يبدأ بالانتقاد، أن يكون والله أنت قصيرة، أهلك مش وضيعين، كلمتين هيك يذبهن وبعدين يشتغل طبيعي. مثلا أنت زين من عندك، أنا قبلت بيك تزوجتك مثلا، أو مثلا يعني أفكار كثيرة ممكن يكون يعني يبدأ يعني ينتقد ويعني يعني نقول عليه يدنغز في المنطقة معينة، فأنت تشعر في الحيرة، شنو هذا الرجل أول شيء هلقد حبني، بعدين ليش هذا وراه ايش يسوي شغلات زينة، فظل أنت دايخ. هو الغاية النرجسية في عملية أن تكون أنت تحت سلطته هو أن يغذي الشعور أو الوقود النرجسي. هو لا يستطيع أن يعيش إلا بوجود ناس يهينهم وينتقص منهم، هاي حياته. هاي مشكلة كبيرة طبعا عندنا الحالات الشديدة، حتى لا نظلم الكثير. هناك كثير من الناس يملكون قليل من الشخصيات من الشعور النرجسي، وهذا يكاد يكون يعني الناس كلهم يمتلكون شيء من النرجسية، شيء من الاسبرجيرية، شيء من العاطفية، شيء هذا شيء طبيعي. لكن نحكي على المتخصصين الذين يصابون باضطراب الشخصية النرجسية، هؤلاء الذين يأخذون درجات عالية من النرجسية، يعيشون ويقتاتون على إهانة الآخر، على السيطرة على الآخر، على تعبد الآخر، على ذل الآخر. وطبعا هو اضطراب يعني عضوي واضح في انتفاخ الذات، وله علاقة أيضا بالموصلات العصبية وكيميائية الدماغ، وهذه في الغالب أنا طبعا أيضا أحمل كل الألم اتجاههم، لأنه من الصعب أن تخرجهم بسبب عنادهم بأنهم مصابين بتلك السمات، بسبب يعني كثرة تعلقهم برغباتهم اللي يمتلكوها، خاصة الشعور بالأنا العالية والشعور بالفوقية، وهذا موضوع معقد. على العموم هذه الشخصية النرجسية اللي احنا تكلمنا عنها الآن فيها أيضا صفات أخرى، يعني مثلا تحب أن تظهر دائما بهندام مميز. المظاهر جذابة جدا، المظاهر مهمة جدا، والمودات، ودائما يستخدمون الكلام الرسمي والدقيق، ويعني الاهتمام كثيرا في التواصل وأساليب التواصل، ويتركون مسافات بينهم وبين الآخرين، ما يردون يسوون يعني ميانة حتى لا تسقط هيبتهم باعتبارهم هم مميزون وهم مختلفون. فغالبا أيضا ما يكون رسمي، هكذا يتنحنح عندما يدخل في مجلس، يجلس وهو رسمي ويتكلم رسمي. وطبعا الرسمية هذه ليست من باب عدم المعرفة باللغة كما هي موجودة في الأسبرجر، إنما من باب رغبة أن تكون أنت مميز في موقعك، أن يحترمك الناس، أن لا تضيع
العلاقات اللي موجودة بالميانة وتكسر حواجز الناس ويمونون عليك لأنك تريد أن تبقي على مسافة عنهم حتى تستطيع أن تسيطر عنهم وأن تجعلهم في مكان العبيد أو الذين يخدموك أو الذين يطيعوك. فالقائد بالنسبة لهم يجب أن يكون في مسافة بينه وبين الجنود حتى لا تضيعوا الحدود. هذه أيضا صفة من صفات النرجسية. بقي الكثير من الناس قد يجدون في سمات الشخصية التوحيدية سمات مشابهة للنرجسية، لكن العياذ لا يوجد الحقيقة. أنا أميز التمييز الرئيسي الأول لأن النرجسي أو الشخص المصاب باضطراب الشخصية النرجسية عندما يتصرف بوعي وبإدراك وبفهم وبتخطيط لكل ما يفعل، فهو يفعل كل شيء بمحض إرادته وبتخطيط وبكل أنواع الحيلة والتحايل نسينا نكمل الثلاثية. فبعد ما يشوفك نسيت من قلنا أنه أول شيء يهتم بيك ويعطيك، ثم بعد ذلك يضيف لك الإهانات الخفيفة، فإذا تقبلتها سيتركك، يزيد عليك شدة الإهانة والانتقاص وعدم والاكتراث والحرمان من المال. طبعا البخل الشديد سمة رهيبة أيضا في الشخصية النرجسية، لأنه هو يريد الثروة والمال ليستخدمها في قضية إيقاع الناس والقوة والقيادة التي يملكها، فلذلك لا يصرف في المكانات الطبيعية اللي هي المفروض أن يصرف فيها، يؤخر غالبا الصرف على الزوجة أو يؤخر الصرف على الأولاد أو يتأخر في دفع الحقوق. فهو أيضا يمتلك صفة البخل، ليست عامة لكنها موجودة. بالنسبة قلنا إذن الصفة الثالثة في الشخصية النرجسية أنه بعد ما يشوفك أنت مليت وممكن أن تهرب، يعني كأنها تكون زوجة تبدي تلمح بأنه راح تنسحب، راح تروح لأهلها، راح تبطل، أو يعني موظف راح يهدد بأنه يبدأ أول شيء بالمرحلة يعني شلون يخوفك من المستقبل. أنا الشخص الوحيد اللي أصرف عليكم، أنا الشخص الوحيد اللي يحبك، أنا الشخص الوحيد اللي يحترمك، أنا الشخص الوحيد. يبدأ هكذا ويهدد بصورة غير مباشرة بأنك إذا ما خرجت من سلطته ستفقد الكثير من الامتيازات، وبالتالي هكذا يعني يهدد. دير بالك لا تطلع، لازم تبقى بهذا المكان، لازم تبقى بهذا العمل، لازم تبقى ببيتك. من يشوف الموضوع، هاي المرحلة الثانية. الثالثة من يشوف الموضوع بدأ يعني انه لا، القرار قريب جدا من انه ينسحب القرين من سلطته، يبدأ بالتغيير الى المرحلة الاولى، يبدأ يعطي ويبدأ يعني ينفق ويبدأ يحترم ويبدأ يعطي مشاعر ويبدأ يغير كما كان اول، حتى يرجع الضحية الى مكانها الاصلي قبل ان تهرب، اللي هي المرأة أو الصديق أو الكذا. ثم تلف هذه يعني. فلذلك ترى يعني هذه الحلقة تفتر دائما وتصل نفس النتائج، ولذلك كثير من الذين قضوا الوقت الكثير مع تلك الشخصية يعني ضيعوا السنين من عمرهم دون أن تتغير الأمور. يوم هو زين، يوم قام يهين ويخربط وكذا، ويوم رجع يهدد ورجع مرة ثانية يعني صار زين وافترت الحركة. من تعوفه يصير وياك زين، من تهمله يصير وياك زين، من تصير وياه زين يرجع يهينك. هذه القصة قاتلة جدا في الشخصية النرجسية، لا تنتهي، من الذين لا يرجى شفاؤهم. هاي مصيبة طبعا. ولكن يعني أنا مرة قرأت لامرأة طبيبة اختصاص سايكاتري نفسية، وهي في أمريكا، اختصاص يعني أمريكان اختصاصاتهم حلوة دقيقة ومرتبة. زوجها نرجسي، تقول 12 سنة أنا وياه، ردت أعالجه ما قدرت. يعني المشكلة أنه غالبا هذه الشخصيات من الصعب جدا علاجها، فيراد الإنسان يتعلم كيف يتعامل معها. يعني لا يعني كثير من الفيديوهات موجودة في تعليم الإنسان الذي يعني يعيش مع شخص نرجسي
آلية التعايش مع هذا الشخص حتى لا يعطيه المجال بأن يمارس عليه المشاعر النرجسية قدر الممكن، وحتى يكون في وضع من الاستقرار النفسي. هناك حلول إذن يتم إعطائها للقرين أو للشخص الذي يقع تحت سلطة الأشخاص النرجسيين، كيفية التعامل معهم حتى يخفف من وطأة تلك الشخصية. الشخصية الأسبرجرية اللي احنا غالبا ما نخطأ في تشخيصها، عندها تسلط، وهذا التسلط قد يتم الخلط بينه وبين الشخصية النرجسية. التسلط الأسبرجر، التسلط اللي موجود عند الأشخاص الذين لديهم بعض السمات التوحدية، نسميهم هذول الأذكياء الدقيقين الحريصين الوسواسيين اللي نومهم خفيف، هذول دائما تسلطهم نابع من رغبة دقة وكمال وليست من رغبة تسلط. فهم لا يحبون القيادة كما يحبها النرجسي، إنما يحبون أن يطبقوا الأفكار الصحيحة اللي يشوفوها إنها مثلا النظافة أو مثلا الخربطة، يردون ينظموها، يردون يودوك بالقوة للشغلة اللي يعتقدون هي صحيحة. فهي تسلط مع حسن ظن، وهذا الشيء يغفر لهم الكثير. سوء الظن اللي موجود في النيات في النرجسية دائما قاتل. هنا تسلط بحسن ظن، غالبا ما يتم تفهيمهم وتكرار توضيح الأمر لهم، ربما يتغيرون أو يقللون من شدة ذلك التسلط. النقطة الثانية في الأسبرجر مثلا اللي تميزه موضوع حب المديح. حب المديح عند الشخصية النرجسية نابع من قناعة ثابتة أن الشخص النرجسي هو ذو شأن ويستحق المديح، وأن مدحه واجب على الجميع، وأن الثناء عليه ضرورة. فهو يمد نفسه بالوقود النرجسي من خلال المديح المتكرر، فهو يشعر بالسعادة ولا يخجل ولا يستحي من المديح. في العادة الشخص الطبيعي يستحي من المديح، ولكن النرجسي يتمتع بالمديح ويشعر بالراحة وهكذا، يعني وجهه يقندل مثل ما يقول. لكن أيضا عند الشخصية الأسبرجرية تحب المديح. حب المديح عند الشخصية الأسبرجرية نابع من مشاكلها المتكررة بسبب صعوبات تواصل أحيانا وأخطاء تحصل. هناك اهتزازات في الثقة بالذات أحيانا، فعندما يشعرون بأن شخصا ما يمتدحهم يشعرون بأنهم هم أنتجوا، هم رضوا الناس، هم فعلوا شغلة صحيحة. هذه أيضا تختلف النية هنا. النية الأولى عند النرجسي هي شعور بالعظمة والفوقية، ولكن هنا نابع من فكرة أن بسبب كثرة أخطائهم في العلاقات الاجتماعية وأحيانا أو يصير شيء مثلا رغبتهم في المديح هنا، يعني هم يخجلون قليلا أيضا، فهم يفرحون بالمديح من باب زيادة الثقة بالذات، لأنهم يريدون يشعرون أنهم أسعدوا الإنسان الآخر، استطاعوا أن يفعلوا اللي أنت تطلبه، بسبب أنهم هم أصلا مصابين بالكمال. فإذا أنا لازم أكون شغلتي نظيفة، مثلا تشوفه مثلا إذا سوالك شغلة وتقول له عمي رحم الله والديك أنت ما قصرت، وهاي تشوفه يرتاح، بس بمعنى يعني المديح اللي يريده الأسبرجري مو مجاملة، بمعنى يريده بمعنى. فهذا فرق بينه وبين الشخص النرجسي الذي يريد المديح بدون معنى، وأيضا بأمور بسيطة لا تستحق أي مديح. وهذا فرق كبير وجوهري بين الشخصية الأسبرجرية والشخصية النرجسية. الشخصية الأسبرجرية ما عندها فكرة أنه دوران، مرة أنا أتملق لك وأكون وياك زين، ومرة أنه أصير وياك قاسي وشديد. تمشي على سياق واحد، هي قوانينها ثابتة، هي تريد الحياة تمشي بنظام، هي إلها مشاكلها في التداخل الاجتماعي، ما تحب أنه تتداخل كثيرا، هي تنزعج من المفاجآت، هي ذيك واضحة الأمور. لكن الشخص الأسبرجري يمر بدوران يخليك دايخ. عندهم شغلة يسمونها الغاز لايتنج، اللي هو اللعب على المشاعر. يعني شلون؟ يعني يخليك حاير، يخليك دايخ، يسوي شيء ونكره، تسوي انت شيء مرة يمدحك عليه ومرة يذمك عليه. شو يريد يسوي؟ يخليك في حالة من التيهان، هي أنا أسميها أشبه بطريقة
انه مثل شلون البزونه تريد تلعب بالفاره، تضربها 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 تدوخها حتى تاكلها. يعني يظل يضربك بامور بحيث انت ما تفتهم شو يريد. تقول عمي ما تقول لي ايش تريد انت، شلون اقدر ارضيك؟ ما يحيرك حتى يصير عندك شك انت مجنون، انت شوف اكو بيك شيء فتنهار يعني. فهم اذكياء بما يسمى اللعب على الاعصاب. الاسبرجر ما عنده، الاسبرجر نظيف وطيب وحبوب، ومجرد انه انت ما تزعجه بمالاته هو ابد ولا يدوس لك طارف. طبعا هذه كانت دردشة على الفروقات بين الشخصية النرجسية والشخصية الأسبرجرية من باب الوعي وعدم ظلم الأسبرجريون بأنهم نرجسيون. الأسبرجريون أنا برأيي تاج على الرأس، فهم أنظاف، صادقين، أمناء، بريئين، محبين للخير، عطوفين، لكنهم متصلبين ولهم حياتهم الغريبة أحيانا، ولكنهم برأيي يستحقون كل الاحترام ويستحقون كل المودة والحب وكل الاعتراف. فأنا بالنسبة لي كل الذين يعني يملكون تلك السمات دائما أصدقاء لي، ودائما أشتغل معهم لأنه من الذين أأمن جوانبهم. فللأمانة يعني عندي من الأصدقاء بدون أي ورقة بدون أي كتاب أعطيهم كل ما أملك وأأتمنهم على كل الأعراض وكل الأمانات، فهم غالبا محل الأمانة والثقة، على الخلاف من النرجسيين الذين لا يمكن أن تأمنهم على أبسط الثوابت. أتمنى أكون فدتكم ونشوفكم مرة ثانية، وفي أمان الله.